معاذ سليمان، يعني كما تشاهدون على الكاميرا هذه دماء الشهيد معاذ سليمان من قطاع غزة. عمره 25 سنة. عمره 25 سنة. طبعا الدكتور قبل المباشر تحدث من أنه الشهيد يحفظ القرآن على القراءات، وبالتالي من الطبيعي أن تفوح رائحة المسك، وأنا يعني أشم عبق ورائحة المسك من هذا الشهيد ابن قطاع غزة. ليست الحالة الأولى نعم، لكن ربما لأول مرة أن يجلب الدكتور طارق دماء أحد شهداء قطاع غزة في معركة طوفان الأقصى وهو يحفظ القرآن على القراءات السبع. يعني هذه رسالة لحفظة القرآن الكريم، رسالة إلى حتى جمعية المحافظة على القرآن الكريم هنا في الأردن. هذا حافظ للقرآن الكريم، هذه دماؤه نشتم منها رائحة المسك رحمه الله. لو تحدثنا عن الشهيد أكثر. طيب هو بس هو تصحيحا، بس هو ما استشهد على ايده، لكن احنا وصلنا شهيد، وصلنا مستشهد. وصلكم شهيد؟ وصلنا اشلاء. وصلكم اشلاء شهيد. نعم. اللي صار يومها قصفوا عمارة كاملة فيها كل آل سلمان، كانوا مجتمعين. طبعا ما فيش صلوات تقام في المساجد، لأن المساجد كلها تقصف، أي تجمع المواطنين يقصف، أي تجمع يعني هم الصهاينة بدهم فوضى في قطاع غزة. الجامعات قصفت، المدارس قصفت، المساجد قصفت، مقار الشرطة قصفت، كله يقصف وكله يقتل، وكل ضحايا أطفال ومدنيين ونساء. كانوا متجمعين في رمضان بيصلوا التراويح وبيقرأوا القرآن، فجأة ضربوهم صاروخ، العمارة كلها بمن فيها كلها انهارت، وكل فيها استشهدوا. في أي منطقة؟ كأنه كانوا بانصارات، كأنه والله أعلم. نعم. مش ذاك 100%. العمارة بمن فيها قصفت، واللي فيها كلهم استشهدوا. اللي كان طالع، فإحنا حكوا لنا إنه في هيك رائحة مسك، إنه اللي بده يشوفه. فأنا فعليا من باب الاستقبال لباب المشرحة تقريبا حوالي 20 متر. المشرحة عادة رائحتها معروفة، إنه دماء وأسلاء وإلى آخره، في رائحة مميزة يعني مش محببة.